Ladies and gentlemen, hello people. انتهت رحلتنا في الغرب خاوتي. صاحبي ضربت سمانتين هنا في الغرب. انا انسان ما نديبلاسيش بزاف، فهمتني؟ انا انسان اليف تاع دار، كائن اليف. والله صاحبي حب نهضر هضره من القلب، ماذا بكم تسمعونا خاوتي. مش مضالي يهضر من القلب، مضالي يهضر من بلاصة اخرى. عباك خاوتي روماركيت حاجة في الغرب. هنا في الغرب واحد براني يبان بلي براني، ما يستحقش تعريف، مش حتى يسمعوك كيفاش راك تهدر ولا شغل تمشي برا، مش هكا يتحلبولك، شغل تطلع كتبه فوقك هكا بلي يدي هنا براني. والله غير ما تستحقش كاع تهدر. هاد العفسة مش négative، شغل حاجة positive هذه، شغل طريقه تاع الاستضافة هنا لواحد ال point وين انت تتوسوس تقول بالك واحد يقيدني ولا. والله صاحبي عجايز، شيوخة، نساء، رجال. واحد رحت سقسيته على الجامع، قال لي دخل تفطر، اقسم بالله. قلت له الجامع وين جاي؟ دخل تفطر خيي تاكل، malgré ما عندوش، فهمتني؟ malgré ما عندوش تحس روحك ضيف، ضيف بالطبع. Merci beaucoup ناس الغرب، surtout بالعباس، والله غير ما شاء الله عباد حنان، عباد انتيك. وشنو مبحبحين باك خاوتي، تعرفوني تنمر سامحوني، بس والله غير مبحبحين. ما فهمتش التبحبيح هذا مين جاكم، مانيش عارف انا. انا الذراري صغار وحسن مخشين، قسما بالله انا قعدت انا ايامات بديت نتبهبه. كنت قاعد حتى نسمع واري واري، درت لقيتها طفله صغيرة بيبي بكاكا. خلاص خاطي تعرفوني راسها خامجه ما نتعشاش، انا نضحك برك اقسم بالله. Merci beaucoup. هنا الحمام يرحب بيك، فهمني؟ حمامه قالت لي مرحبا بك، انا ما عندهمش السلام عليكم، مرحبا بك. والله غير merci beaucoup. لو كان شوف كيفاش نسي نخرب هاك، خاطر قلت غدواني رايح، قلت نسي نشكرهم. Merci beaucoup, je remercie.